كي تكمل هذا الطابلو فتح الطابلو الاخر في جديدة. هو خفيف ولا ثقيل؟ 39. عيطت لصاحبك. ما بقاش بزاف. عن بالك شغل دير الماء دور، بصح هو ياخذ حذر على الماء. هما قليل هكذا sonde قديمة يقول لك نعاودها، خافوا خاف. هو الشيبلي الواد ذاك اللي مجا الشيبلي. ودوك هادي شحال راهو الماء شحال يقعدو ينشف؟ ما ينشفش هذا، يقطع ça يكون très normal، من بعد يقطع تبدا راك ديرها ل 25. هادي 10 هادي. 10 شوفو سما راهي مسلكه، راهي تخدم تجيب حقها. بصح غادي نشوفو ما تخرجش تي شوفو. قلت لك تقيس 10 شوفو تقيس هاك. راك تحكي على وما تحبس. راك تحكي على شحال تطوع كيما يقولوا. شحال ديرها 80 ولا 60؟ هذا 80 هذا. 80. كي تكمل هذا الطابلو فتح الطابلو الاخر في جديدة.